جري سي ابراهيم، جري جري. ردنا هاد الكروسه هادي. حبسي حبسي حبسي، واش انت اش كتخرب؟ سربينا بشوية عليا. في 2024. اول حاجة بدات بها هي هادي، زوين بزاف ديال الحامض، دقتو داك النهار عجبني، سطاني انا، حمقني. انا ناخذ وحده. باش ما ننساش. واه. واش هادي هي اللي كنا شرينا ياك؟ هاد القهوة هي اللي كنا خديناها. عرفتي علاش؟ كانت في العجينة ديال les chaussons ديال البيتزا ديال داكشي كيجي زوين والله. حيدي. واش هادي؟ نسكويك. القهوة الاخرى باقا عندنا ياك؟ ديك سريعة الذوبان. لا، هذيك ما لا تشوفك نزرع واحد الدقيقة حيت مزاحمه عليا. هذا راه كله عسل فراسك من السم. كاين العسل ديال الزعتر، العسل ديال الدغموس، العسل ديال السدر، العسل ديال الزعتره. هانت فيهم، هانت كاين الزعتره. هذا ما عرفت كي داير هذا. السلام عليكم، مرحبا من الله اهلا الكبيدات، كراكم بخير؟ حين اموركم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم خصكم ناضت نوضه وحده تقاعدت للتقضيه، لحقاش ما بقى والو رمضان، بقات ليه تقريبا واحد 4 ايام بحال هكذاك، وانايا تابعني بزاف والله العلي العظيم الا مشطونه ديال بصح. راكم غادي تشوفوا ما غادي ندير لا سلو لا دوك التحضيرات الرمضانية ديال خشي دكس في ال congélateur ولا خبي ولا هذا، لحقاش ما كانش عندي الوقت وما عنديش. واصلا سبحان الله العظيم، سبحان الله، داكشي ديال عمر الفريغو بهادي وهادي، شي حوايج لا قيمة لها، ما عندها حتى شي قيمة غذائية، وكتمشي المذاق ديالها ما كيبقاش. وكاين اللي كيشد الخبز كيخزنو، وبزاف ديال الحوايج كيتخزنوا في داك ال congélateur. الا درتي شي حاجة تقدري ديريها ديال اسبوعية، اما ديال الشهر بزاف. وهكاك عباد الله راه الناس كتدخل الفريغو داكشي كيمشي صافي، ما كتبقى حتى شي حاجة كتنفعهم. المهم قلت اليوم اجي نحيد عليا التقضيه بعدا اللي غتخصني، داكشي الضروريات الاساسيات، فهمتوا؟ ديك اللي غنبقى غادا بها خطيبيطي خطيبيطي للحانوت، وديك التقضيه اللي كنتقداها دائما. غتشوفوني كنتقدى نجافيل سانيكروا وداك التخربيق نيت، راه كنتقداو غير في رمضان، كيتزادوا شي حويجات وصافي اللي كتحتاجوهم تقريبا بشكل يومي. بنادم كيكون عيان ما قادرش يبقى هابط للحانوت طالع هابط طالع هابط طالع، فهمتوا؟ وخصوصا العائلات اللي بحالنا حنايا راه خدامين، حنا مع الخدمة، حنا مع الدار، حنا مع الدراري، حنا مع المهم حنايا مسلكين مع الوقت وصافي. الوقت ديالنا راه كنحاولوا اننا نستغلوه فشي حويجات اللي ينفعونا وصافي وخلاص. راه رمضان بنادم كيكون عيان، كيكون العيا ديال الصيام والعيا ديال التماره والوقيف وهذا. راه واخا ديك الوقفة كنحاولوا ما نوقفوش في الكوزينة ولا ما نشقاوش بزاف ولا، ولكن سبحان الله كتلقي راسك رغم ذلك حنايا واقفين. والله يجعل لنا المغفرة. كنت غادي نجي لاسواق السلام، كنت بغيت نمشي للهري نتقدى التقضيه من الهري، ولكن فاش مشيت للهري وجبت واحد الدورة بلاصة ديال لقيت بزاف ديال الحوايج ما بغيتهم انايا ما كاينينش في الهري، غنلقاهم غير في اسواق السلام. كارفور بعيد عليا شوية، قلت اللهم نمشي لاسواق السلام مع دوك les sauces وداكشي ديال الكوزينة اللي كنبغيو الطياب وهذا، ما غاديش نلقاهم في الهري. داكشي علاش جيت لاسواق السلام. وسبحان الله تقديت شي حوايج من اسواق السلام وهكذاك وما لقيتش داكشي اللي بغيت. واو، هذا فيه واحد الريحة زوينة. مشينا تدينا التقضيه للدار ومشينا ثاني شدينا الطريق، المهم مشينا للكارفور تقدينا تقضيه اخرى ثانية ديال كارفور وجينا وهكذاك. سبحان الله لقاو شي حوايج جيت فاتت قلال ما لقيناهمش. شنو نختار لك؟ اختاري واحد هذا. عليهم تقريبا عام. اكثر من عام. واخيرا لقيت هادو باقيين عندنا ياك. كنسولك انت بحال انت كتشكي مزيانه. papier aluminium باقي عندنا، السلوفان تا هو باقي. اجي ناخذ هذه الكبيره. واو، هدوء البحر. ناخذوها هادي. واو، عرفتي شنو السميه ديالها؟ هدوء البحر، غزاله. سير عقلي على الاثمنه، راه ما تنعقلش انا في حمزه. oui. شوف البحر هذا كيعجبنا. اها، ما عندناش البحر الاحمر، هذا هما اللي خاصينا. شوفي هذه كيفاش دايره. ناعمه. ها هما الاخرين عاوتاني، غناخذ هادو كنزرع بلاصه هادو. شوف. زوينين، هادو زوينين، شتيهم، ولكن كنظن صغير هي. لا، راه طويل. متاكده؟ oui. زعما كنعبر بالمقلوب. ما وليت خديت غير هادو ديال، راه تنمشي للدار ونبارطاجي معكم هادشي اللي خديت. المهم درت واحد الكارثه هنايا، هزيت واحد الخنشه ديال الدقيق. ما بارطاجيتش معكم، غادي نشرو لكم في الدار. اه راه والله ما كنجبدهاش، والله الا نسيت اش بغيت نقول لك. المهم خدات مايونيز. هذا هو اللي قلت لكم خاطر مزوره. bon، تونة. قولي هذيك حيديها مني. شنو السجون؟ بغيت انا هذيك الثقيله، لا هذه خفيفه خايبه. دابا نقول لكم علاش، حتى للدار نقول لكم علاش بغيت هذيك ثقيله. خفيفه خفيفه. كاين عندي ديال الشينوا. صلصه الصويا الداكنه. سكتي نقلب على ديك الثقيله. صويا. بغيت انا الثقيله، الثقيله ما كايناش. yes زعما انا ناخذ هادي، ما تقولوهاش ليها، صافي ما تقولوهاش ليها. chili sauce واعر خطير، نخلط فيه واحد المزيج بين الحار والحلو، ما يمكنش، زوين بزاف. هذا غينفعكم بزاف. خذوه. خذوا، ما تندموش عليه. كاين. شوف هادشي باقي أربعة كتون. سير سي ابراهيم، جري جري. ردنا هاد الكروسة هادي ساطير الساطير كيف. السلام عليكم، هي الاولى. سيري سيري. المهم كيف قلت لكم الكبيدات، راه داكشي اللي ما لقيتيش في اسواق السلام شديت عاوتاني طريق. المهم دينا تقضيه حتى حطيناها في الدار، وعاودنا ثاني خرجنا مشينا لكارفور. يعني ما استريحت ما حتى شي حاجه، شربت كويس ديال الماء في الدار وعاودت خرجت. ما كان غير جري جري جري، راكم عارفين شنو كاين وشنو اللي تابعينا. المهم الخدمه راكم حيت تابعني واحد الصافي، راه داكشي علاش مزيراني وصافي، هادشي اللي كاين. شكرا، الله يسر لك، شكرا. ديال فخومبوزي كيعجبني انا. ملكية. شحال فيها من غرام؟ اللحم قد اللحم هادي، قد اللحم هادي. سكتينا شويه. دير لنا حتى نشوفوا. عرفتي هاد الحلوة فاش فكرتني في العيد. نشوف هادي شحال دايرة. انا قايله كاسي. المهم. والله حتى مغمضه عيني بالله. بس انا قايله. حرام فعيله، راه غتخرجيني في شي بلاصة. نفتح عيني. لا. غمضي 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 غمضي، تيجيب لك الله. باش ناخذ اللحم. شوفي نيتك، راه ماشي وقتو دابا. يلا عزله اختي داك الليمون، يلا. ولا كلشي كيطيح، ولا حنا اللي كنطلقوا كلشي عيينا. حبسي حبسي حبسي، واش انت اش كتخرب؟ غير انا الكبيدات ديالي من بعد واحد التماره وجري جري جري عليا جري عليك، راه عرفتي راه دخلت للدار وعاودت خرجت في نفس الوقت. عرفتي غير ديك التسخسيخه ما صورتهاش لكم وصافي، كنصور لكم غير لقطات لقطات. المهم الكبيدات ديالي غادي.